فنقول بالإنجليزية مدرسة. school. تعلم كل يوم 10 كلمات بالإنجليزية. كيف نقول سيارة؟ car. كيف نقول عائلة؟ family. لايك للفيديو إذا عرفت هذه الكلمات. كيف نقول طعام؟ food. كيف نقول مال؟ money. كيف نقول عمل؟ work. كيف نقول صحة؟ health. شير للفيديو إذا وصلت إلى هنا. كيف نقول لغة؟ language. كيف نقول سفر؟ travel. اكتب في التعليقات كم تحصلت على 10. كيف نقول موسيقى؟ music. تابعنا للتعلم أكثر وشكرا.